نقول على الموقع اللي ما يحدد ب Google Map. طيب. تنطحت ليلا يشرح البال، نسناسه ظلامه يقرب كوكب نجومه السكاب، ومسرح حتى الداله يطير انعاسه. طيب. دول الخاطر اللي من طمان الديار مرتاب، حشاد ما تقطع دلة الريض، اعماسه جريح الهوى والفقد كنا غريم اقراب، من الحرص والتركيز يستثقل الباسه، عيونه تكز الدرب وتجري الهياب، وعقله مع اللي تحت يمناه ترباسه. طيب. عيونها تكز الدرب وتجري الهياب، وعقلها مع اللي تحت يمناها ترباسه، لساد الظلام وتاقة النفس للغياب، خذ شور قلبه ما خذ الشور من راس. من راسه، ما يهدى خفوقه عقب صد وجفا وعتاب، الا جلسه وتعليله وقد مياسه، شعوره وهو في قمة الشوق والاعجاب، شعوره الغريب اللي ذكر داره وناسه، من اللهفه يعيش الخيال برضا واسهام، ما وده يعيش الواقع يجدد اتعاسه، وانا بين تلويحه مسافر وفقد اقرام، ما خليت في بحر القوافي ولا ماسه، اطوال القمم مرقب نداوي وبيت عقاب، ولا يعتليها كل مستطلع اعساسه، تبي سطوة مغامر وصمله عريب انساب، صبور وما يرسم دمعته فوق كراسة، يحوف النوادر كان خياله على مرقاب، وعلى كل شارد غاية يهد قرناسه، ما يقدر من اسماء على الادب يسرد الالباب، هذور يضيق هرجة صدوره جلاسه، اللي لا لقاله ثوب فكرة وسطر كتاب، تهيض هذا الشعر وحاس الشعر والمستمع حاسه، يا كثر القصيد اللي لا يمدح ولا ينعاب ولا يلفت افكاره ولا يوصل احساسه، رموز الدهاء ما بين موسوعة وعرام، مراجع مدارس خبره وعرف وفراسه، يجوز انتقد فكرة برامج وكثر القاب، لكن مستحيل اصادر الراي من ساسه. يا سلام يا سلام.